صرح السكيتيوي وقال باللي السنغال منتخب قوي والماتش ضدهم صعيب، ولكن المغرب قادر يتغلب عليهم ويربحهم ويدي الكاس، واخا الرحلة ديال اوغندا عيات المنتخب. ووضح طارق السكيتيوي باللي منتخب السنغال ما وصلش لل demi-finale صدفة، بالعكس عندهم فريق قوي وعندهم لاعبين مزيانين ومنضبطين ويستاهلوا يوصلوا لل demi-finale، والماتش ما غاديش يكون سهل بالنسبة للمنتخبين بجوج، و les détails هما اللي غادي يديروا الفرق. واكد طارق السكيتيوي بلي اللاعبين ديال المنتخب المغربي قادرين يتعاملوا مع الضغط ويجعلوه ايجابي ماشي سلبي، واللاعبين عازمين باش يديروا ماتش كبير ويتاهلوا لل finale. طارق السكيتيوي كشف باللي هما واجهوا مشاكل كبيرة في الرحلة ديالهم بين تنزانيا واوغندا، ولكن هما قادرين يتغلبوا على كل المشاكل اللي واجهوها.